بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ربیع اول میں قسمت بدلنے کی بہترین دعا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جو بھی شخص ربیع اول میں ان دعاؤں کو ایک مرتبہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں راحت، آرام اور سکون پیدا کر دیتا ہے، اور اس کی زندگی کی تمام پریشانیاں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ آپ بھی ربیع اول میں ان دعاؤں کو کم از کم ایک مرتبہ لازمی پڑھیں۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث سبحان الملک القدوس رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک اللہم بسمک اموت واحیا لا الہ الا هو الرحمن الرحیم استغفر اللہ ربی وارحم اللہم اغفر لی وارحم سبحان العلی العظیم استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستار العیوب واتوب الیہ ربنا علیک توکلنا والیک انبنا والیک المصیر وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللہم عافنی فی بدنی اللہم عافنی فی بصری اللہم عافنی فی سمعی لا الہ الا انت استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ اللہم اغفر لی وارحم اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وهو القوی العزیز یا حی یا قیوم یا حی لا یموت یا حی لا الہ الا انت هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون الحمد للہ رب العالمین۔
يا حي يا قيوم برحمتك أستعيذ سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك اللهم باسمك أموت وأحيا لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي وارحم اللهم اغفر لي وارحم سبحان العلي العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بصري اللهم عافني في سمعي لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون الحمد لله رب العالمين.